اسمح لي ناخذ لك من وقتك غير شوية وركز معايا مزيان. واش عمرك فقتي شي صباح وقلتي مع راسك انا اليوم غادي نكون انسان اخر، ولكن ملي كيجي الليل كتلقى راسك درتي نفس الحاجة، نهار كامل داز وما تبدلات حتى شي حاجة الا العيا والندم ديال النهار. الا وقع ليك هادشي راك ماشي معكاز ولا راك مكلخ ولا راك ضعيف، راه عقلك موجه غلط. خليني نقولها لك بصراحة، الوقت ما كيضيعش، الوقت كيتسرق منك، كيتسرق منك ملي كتفيق الصباح بلا شي هدف بلا شي خطه، كتنوض تخدم ما عارفش راسك شنو كدير، كتعيش النهار بردة فعل وحده ماشي بقرارات. التليفون راه غير اداة، السوشيال ميديا راها غير وسيلة، ولكن العقل اللي ما عندوش الاتجاه اي حاجة كتجرو. تخيل معايا راسك انك راكب واحد الطوموبيل، ولكن انت ما عارفش راسك فين غادي، اي طريق غادي تعجبك واين طريق غادي تجديك، واي ضياع بين هاد الطرقين غادي تحسبو انت الجريبه. هكذا بالضبط انت كتعيش ملي ما كتحددش شنو باغي انت في حياتك، شنو باغي انت من حياتك تعطيك. انا عطيك ثلاثة ديال الحوايج كيضيعوا لك غير وقتك. الحاجة الاولى الانتظار، كتسنى شي واحد يجي يعطيك التحفيز، كتسنى شي ظروف مناسبة، كتسنى الوقت المناسب، وهاد ثلاثة الحوايج عمرهم ما كيجيو. الحاجة الثانية الهروب، الهروب من الواقع. كل ما كتحس بالضغط كتجري، يا كتجري تفرج في فيديو، يا كتمشي تلعب شي لعبه، يا كتمشي تنعس، وكتسمي هادشي راحة. الحاجة الثالثة الخدمة بلا حتى شي معنى، كتكون مشغول ولكن ما مقربش للهدف ديالك، وهذا اخطر انواع ديال التعب تقدر تطيح فيه كانك انسان تايه في هذا الكون هذا. دابا ركز معايا مزيان خويا ولا اختي، باش تصحح عقلك خاصك تفهم هاد الجملة هادي: انضباط يسبق التحفيز. ما كتخدمش حيت انت باغي، كتولي باغي حيت خدمتي. الناس اللي تبدلات حياتهم ما كونوش ديما متحمسين، كانوا ملتزمين. انا عطيك دابا واحد الكلام اللي ما باغي يقولوا لك حتى شي واحد. كل صباح سول راسك شنو هي هاد الحاجة اللي نقدر ندير الا درتها اليوم غادي تقربني الحياة احسن وداكشي اللي انا كنحلم به. منين تلقاها خدم غير عليها ولو غير نص ساعة في النهار. ما تشتتش بالك وتيق في راسك، الا ما خدمتيش عقلك غادي يخدم ضدك وماشي معاك. ماشي خاصك تحيد التليفون، خاصك تتحكم فيه. نظم وقتك، بالعكس نظم وقت الخدمة، وقت الراحة، وقت اللي قرايه. الراحة المنظمة كتزيدك غير القوة، اما الراحة العشوائية كتسرق منك غير حياتك. الا ما وجهتيش وقتك شي واحد اخر غادي يوجهه لك، يا شركات، شي واحد تيدير المحتوى، يا اراء الناس، يا المخاوف ديالك، وغادي تلقى راسك كتخدم عمرك كامل باش تعيش واحد الحياة اللي انت اصلا ما اختاريتيهاش. خاتمه اخوتي ديال الحديث، الوقت ما كيرجعش، ولكن القرار ديما في يدك. صحح عقلك ووجه وقتك، ما تخليش نهار اخر يضيع بلا معنى. الا حاسب راسك باغي تبدل بصدق دير معاك واحد like وكتب في التعليقات اليوم نبداو، واشتركوا عند خوكم دريس باش نصححوا عقول بعضياتنا مع بعضنا. وكان معكم خوكم دريس، تهلاو.